السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا رجعت لكم جديد يا جماعة. والله دا اتعب لكم بالفيديوهات وفيديوهات ارما، تعالوا للديسكورد، صاحبي سعودي وال server كله سعوديين وعربيين، اكو نص عراقيين، وفعاليات، ترى خوش فعاليات. لا server موبايل داعي شو اسمه يدوس من وحده. هذا ال server بي شات العاب، اخبار الالعاب، بوتات العاب، اقتراحات العاب، تبادل عام، الهدايا، الفعاليات. اول ما تدخل ال server قبل تفتح ticket، تختار اي ticket، تقول له انا من طرف منتظر العراقي، والرابط تلقونه بالوصف وبالقناة تلقونه بعد، وتلقونه اهم بتعليق مثبت. و bye bye.